وعليها رح يكون التصويت طبعا. هيدي سلة إيلايجا هولمان بتمريرة كمان ممتازة.